الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم عليه. صباح الخير الكبيدات، لاباس عليكم؟ بخير، وكنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو هذا، والله الا هذا ال vlog هذا ما عرفتش كيفاش صورته، ما فهمتي. المهم اننا راكم عارفين من بعد الفاجعة اللي وقعت لينا وفي اكادير وتارودانت، الله يرحم لهم، الله يرحمهم كاملين، الله يرحم جميع موتانا وموتى المسلمين. اللهم لا اعتراض، اللهم لا اعتراض، اللهم لا اعتراض على الابتلاء اللي ابتلانا به رب العالمين. دائما كنقول لكم اذا ربي احب عبدا ابتلاه، يعني الله ملي كيحب شي حاجه، شي انسان ولا شي واحد، راه كيبتاليه. واللهم لك الحمد والشكر. والدي، اهلي وامي وخواتاتي بخير وعلى خير، اتصلنا بهم الحمد لله والشكر لله. الدولة هنايا الله يجازيهم بخير، عطاونا، فتحوا لنا المجال باننا نتصلوا على والدينا بفابور. يعني يوم كامل اتصلت على جميع العائلة ديالي كلهم، واحد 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 واحد، والحمد لله والشكر لله. اللهم لك الحمد والشكر، اللهم لا اعتراض على قدرك، الحمد لله على كل حال. كنتمنى الناس وكنشكر كاع الناس اللي ساعدوهم، والله يجازيهم. عرفتي راه اليوتيوب تبارك الله وصل عندي، يعني الجمعيات والناس والشعب، الحمد لله. الله كنفتخر بانني مغربيه، كنفتخر بانني مغربيه، الحمد لله على كل حال. هذا شعبنا وهذا بلدنا وهذا ملكنا، الحمد لله والشكر لله، اللهم لا اعتراض على قدره، الحمد لله يا رب. الله يحفظنا ويحفظ وليداتكم ويحفظنا جميعا يا رب، والله يرحمهم ويغفر لهم ويرزقهم الصبر يا رب والسلوان. كي كتشوفوا معايا، والله العظيم عرفتي راه ضروري، راكم عارفين اللي حنا في الغربه، حنايا راه قاسين الامرين، قسم بالله كنعانيو من امرين، يعني امر ديال الغربة والامر ديال الفجيعه، وما حناش عارفين شنو نديرو، لكن الحمد لله على كل حال. هنايا صافي راني وجدت لوليدات الفطور، صافي ولدي ها هو مشى للمدرسه، استودع لهم الله، ديما استودعوا الله وليداتكم، الله يحفظهم، دعيو معاهم، حصنوهم، الله الحافظ. والمهم هنايا غير باش نوريكم واحد العجب، انه كيفاش كان وحده سولتني كيفاش كتنقي الفران ديالك. راه اختي الفران ديالها ما كيكونش دائما نقي، شوفي كي دايرة اختي، وراه بحال قلتي الحرب، والله العظيم الا الحرب. هادشي كندير داك القزيره كي بعض المرات راه كينفع، بعض المرات كي فهمتي ضروري خصك تمسحي يومين 3 ايام. هنايا من بعد ما مسحتو ضروري كتجيبي شي صابون ديال الماء اللي عندك عادي، شي حاجة اللي عاديه، وهنايا كتجيبي شي produit اللي عندك ديال الفرارن، فهمتي، اي produit كان vrai ولا كان فهمتي كان يعني كان شي حاجة اللي هي عاديه. المهم تجيبي اي حاجة عندك كديري على العيون كلهم ديال الفران وكترشي عليهم مزيان. انا عرفتي هذا عندي راه دابا كتشتيني، راه كون شفتوني كندير الكمامة قسما بالله، لحقاش واحد الريحة فيه راه ما كتصوريش، عرفتي راه كي فهمتي كيخنق. انا دغيا دغيا درت داكشي، ملي درتو كتجيبي واحد الميكا، شوفي راه بلا عناء بلا داك الصداع بلا داك هذا، كتجيبي واحد الميكا، اي ميكا عندك ولا شي حاجة ديال الماكلة ولا شي حاجه، شي ميكا زعما شي حاجة قديمة عندك، وكتغطيها لحوالي نص ساعة على حساب وكتخليه. هنايا نوريكم كيفاش كنغسل العيون ديال البوتاغاز ديالي. راكم عارفين انا الصراحة ما نكذبش عليكم، انا فاش يلاه تزوجت راكم عارفين باش كنعرف نطيب، ما كنعرف شنو ندير، راكم عارفين يعني تزوجنا انا كانوا عندي تبارك الله سبعة ديال الخواتات، راكم عارفين هما كيدخلوا الكوزينة وكلشي، وانتي فهمتي الصغيرة، يعني ماشي صغيرة وسطانيه، يعني كما كتدخليش بزاف كتعرفي شنو كدير. فتزوجت انا هكا دغيا دغيا فهمتي، يعني ما خديتش واحد تجربه هكا في كوزينه وهذا، فانا ما كنتش كنعرف نقي مزيان، ما كنعرفش، ياكم عارفين. فالمهم هنا درت عليها ال baking powder ديال الحلويات والماء سخون، ما مغلي، درتو في السخانه تغلى، بعد كنزيد عليه جافيل، ومن بعد كنخلي ضروري خصك تغطيه، والصابون ديال الماعن ضروري خصك تغطيه هاد الماء هذا باش ديك الحرارة، وكديري عليه الصابون ديال الماعن بحال هكا. ضروري كديري شي ميكا على هاد الطاسه هادي باش شوفي راه انا نسيت ما غطيتهاش، ولكن غير قلت لكم بان خصك تغطيه. تغطيه باش انه ديك الحرارة ترجع في ديك الدهون وتدفى وتصير وتولي حارة مع داك الماء. هنايا من بعد ما هذا ما درت معكم، شفتوا كي تيجي راه كتذوب كاع دوك الدهون، والله ما كتحتاجيش كاع تحكي الفران عندك، عمر كتحكيه بالسلك ابدا ابدا ابدا. غير قلت ما باش فهمتي، راكم عارفين والله العظيم من القنطايه اختي هنايا، عرفتي ما انتي هنايا ما انتي تما، فقلت خليني ندير هذا الفيديو نشغل غير راسي شوية. عرفتي شدني الضو قسما بالله الا ضربني الضو من داك الفران وطلع حرام. عرفتي راه كنقول كنغوت كنغوت. شوفوا راه كتشوفوا الفيديو راه ما وصلتوش، شوفوا راه كنمسح شوية وكنخلي هذاك تا مشيت حيدت ليه الضو، عاد بديت كنمسح. والله الا داك ال potager كله بالضو. ملي كنجيب الشيته ديال السنان كنت كنقول لكم ما ديريش السلك في الفران، عمرك ما تحكي الفران بالسلك الحديد، راه كيولي مجروح وكي فهمتي كيخسرو. انا ديك الشيته ديال السنان كنحاول انني نغسل دوك الزوايا وهذا. من بعد ما مسحته ديك الصفرة اللي شفتوها، دابا كنجيب واحد الثوب بحال هكا ولا شي كسوه ولا شي حاجة عندكم قديمة، كدير فيها غير شوية ديال الماء كتنشفي. شوفي كيجي عرفتي راه نقي نقي تبارك الله وصل على النبي. ويعني شي طريقه اللي هي سهلة تقدري كاع ديرهم. وإلا بغيتي عاوتاني شفتي دوك الفران اللي كيجيو كيبريو هذا، جيبي ديري ليه السر ديالو، هو انه تجيبي الملمع ديال الزجاج داك باش كنمسحو الزجاج، وشوفي ليا فران كي غادي يولي يبري. والله العظيم الا شفت وحده دارتها، وكنقول ديما انا مالهم هادو اللي كاينين في السناب واليوتيوب كيفررهم نقيين وهكا، عرفتي كي ال brillant. والله العظيم الا نفس الشيء، جربيها وغادي تعجبك. شوفي كي تيبري تقولي هذا. انا الصراحة ملي كنغسل الفران ضروري خصني نغسل السوارت هادو ديال الفران، وخصني نغسل نحكو ندير ليه حكه ديال فهمتي ديال تبرد القلب. انا ضروري، انا الا ما كبتش الماء راه ما غسلتش داك التمساح ما عنديش. نادزنا واحد لالاتي ديما ديما انا مرة مرة كنغسل هذه ديال الماكينة ديال الصابون، راكم عارفين، ولا بعض المرات كنخليها حتى عرفتي مع غسل حط مع الدراري كيجيو من المدرسة صافي كنغسلها. والله الا طفيت كاع الضو، عرفتي راك صافي من داك الضو اللي شدني راه خفت قسما بالله، وليت دابا ما كنقيس كاع داك الفران. والمهم انايا راني ساليت معاكم. ايوا يا اختي كنتمنى الطريقة ديالي تعجبكم وتطبقوها، راه ماشي حاجة اللي هي سهلة، والافران راه كتختلف. والله يسهل علينا حتى حنايا نبدلوا علينا هاد الفران، نبدلوا كاع الدويره كلها يا ربي امين ان شاء الله، علاش لا. ايوا هنايا صافي راني لقيت كلشي، وكان عندي واحد ال rendez-vous خصني نمشي، راكم عارفين خصني نمشي عندي rendez-vous، قلت غادي نقي داري مزيان قبل ما نخرج. ايوا صافي هنايا في الطوموبيل انا غادي، راه ما نعاودش لكم، راه داك الصهد راه الصهد مود ديال الصهد. ايوا كنتمنى نشوفكم على خير وبسلامه عليكم.